السلام عليكم خوتي، ان شاء الله راكم بخير وعلى خير. معكم زينو طروادي، الناس اللي تعرفنا تاع بلعباس وكاع. راه معايا خويا عبد القادر، عبد القادر فوندام غني عن التعريف، الانسان كيما يقول لك القليل ويبغي قليل، ما شاء الله في الاخلاق والتربية في كلش، غني عن التعريف. الناس اللي بلعباس يعرفوه، والجزائر بصفة عامة كاع خوتنا الجزائريين يعرفوه. عبد القادر خونا دار هاد الايامات فيديو بخصوص الفيديو تاع الزواج، وقال لكم عاونوني. رد على واحد التعليقات اللي بزاف ناس في les commentaires، كاين الناس اللي تبغي تنتقد، وكاين malheureusement الانتقاد ما يكونش بناء حاجة ايجابية، الانتقاد يكون ينتقدك بصفة اللي يحطمك. كيما قال لك، كاين اللي يقول روح تزوج، كاين اللي يقول روح دير حاجة، روح دير حاجة. يا خوتي، واحد اللي يبغي ينتقد يقول جملة مفيدة مرحبا بها. الانسان يطور من نفسه، يطور من المستوى تاعه، يطور من الاخلاق تاعه، يطور من المكانة تاعه. بصح باش كيما يقول لك تقهروا الرجال ولا تقول لهم كلام اللي يضروهم، عيب خوتي، رانا كبار كاع، رانا كبار ورانا نعرفوا، والتيك توك راهم يكونوا يكتبوا فيه الكبار، ماهمش غير مبزاز فيه وكاع. الانسان يحترم المشاعر تاع خوه، لن يدخل احدكم الجنة حتى يحب لاخيه ما يحب لنفسه. هذه هي الانسان يحب الخير روحه. عبد القادر كنا نهضروا دروك، تلاقينا ريحنا وكاع، شاب بزاف الجزائريين اللي ردوا قالوا رانا هنا ونعاونوه، وقال لكم ça fait grand plaisir. اللي على بالي باللي انا راني محبوب عند الشعب الجزائري، والشعب الجزائري يبغيني ويتبع les vidéos تاوعي. قال لكم هذا شرف كبير ليا، والله زعما كبرت فيه بزاف بزاف بزاف، اللي شاف باللي بزاف الجزائريين اللي يبغوه في مواقع التواصل الاجتماعي واللي يساندوه واللي وقفوا معاه. Côté تاع الزواج كنا نهضروا، عاود قال لي فوندام، قال لي عبد القادر، قال لي واحد الهضرة عجبتني بزاف، قال لي زينو ما كاش كيما السترة، قال لي انا انسان قليل، قال لي ونبغي السترة، قال لي ونبغي كيما يقول لك صوالحي نديرهم في السترة. ولا شا قالوا عبد القادر؟ مانيش غلط الهضرة اللي نهضر فيها عبد القادر، لا هذه هي. قال لكم انا نبغي السترة ونبغي حاجة اللي تستر، قال لكم اللي باغي يعاونني ما كاينش مشكل، نخلي له رقم الهاتف تاعه ولا يخلي له ال CCP تاعه. قال لكم ماذا بيا انا تعاونوني دراهم، قال لكم انا ما باغي كما يقول لك نعمر سكنتي، نعمر نشري الماريو، نشري فيجيدا، راكم تعرفوا المستلزمات تاع العريس الجزائري اللي يسحقهم في عرسه. قال لكم انا ما خصنيش صوالح قرقاب ولا صوالح les مرسيدس ولا شكليات كيما هكاك، ولا راني غلط عبد القادر؟ قال لكم ما خصنيش هاد زعما هاد الصوالح الشكليات اللي هكاك بريستيج وكاع. قال لكم انا انسان زوالي ماذا بيا ندير حاجة كاع قدي قد روحي. قال لكم عاونوني شوية دراهم نعمر سكنتي وندير شوية مصيرفه لروحي باش كاع. قال لكم انا كي تكون عندي المصيرفه شابه، قال لكم الانسان يقد يروح يتقدم ويقد يروح يخطب ويقد يدفع المهر ويقد يدير الذهب تاع راكم عارفين. المهم الصوالح تاع العرس، واحد ما يبقاش يتزوج غير هكا كي engager غير هكاك بلا ما تكون تحته تفتوفه اللي قد يتكل على ربي بيها. هذه هي خوتي انا الرسالة تاع كما يقول لك عبد القادر راه معايا وانا راه حاضر وكاع. وجهت الرسالة تاع الزوجة اللي باغي يقولها لكم، وكاش اضافه عبد القادر ولا تبغي تقولها لهم تفضل خويا. خوتي ربي يحفظكم وربي يستركم والله يستر كاع امه محمد في الدنيا والاخرة. خوتي سمحوا لي على كل حال، كاين بعض الناس يقول لها ما نجيبوا له l'auto ونجيبوا له خرقاب وكاع. لا انا ما هذا الصوالح ساهلين، انا غالب، انا انسان صغيبي وزوالي ما عندي سوى انسان رياضي متواضع، عقله السالم في جسمي السالم، متواضع لله رفعه. انا ما عندي تيك توك، ما عندي compte بيطا، ما عندي والو، انا عندي ربي. كانوا عندي شوابين ماتوا، بغيت نتزوج، انا عندي 50 عام، الله غالب ما عندي لا مراة لا باز لا والو. انسان ما يكذبش على روحه. كاين بعض الناس يقول لك عندها تيك توك عنده منه وراه يخلص دراهم، علاه خرجت معايا ما كرش وحده باش تعرف بلي عندي صوالد. انا الله غالب، انا نخدم في دار المساكين، نخلص زوج دورو، الله غالب 19 عام خدمة في مؤسسة نخلص دورو، الله غالب لا غالب. انا ساكل مين يجيب خويا روجي بنت الناس، انا شنو نوكلها نخرج زوج دورو؟ سمحوا لي على كل حال. انت تدخل لك في راسك واحد عنده 50 عام شي متزوج، علاه ما عنديش، واللي باغي يعاونني عاوني دراهم نشري ماريو شي chambre نعمر داري، لا غالب ما عنديش، انا مقلة ما عنديش، انا غير دعوه الخير هتمشي فيا شباب la taille من البعيد، نغسل قمشتي كيما هكا نستيكي روحي. قال لك تفوت على عدوك جيعان وما تفوت على عدوك عريان. انا سمحوا لي على كل حال، انا نبغي روحي نقي ومستيكي روحي، بصح ما عنديش. واحد ما يكذبش على روحه، نكذب عليكم انايا، اللي باغي يعاونني يعاونني، اللي ماش باغي يعاونني شا باغي نقول لاخويا، الله يفتح عليكم وسمحوا لي، خاطر كاين بعض الناس يقول لك في ال commentaire déjà قلتها لكم، عبد القادر روح تزوج على روحك. C'est vrai نتزوج على روحي، هذه ما غلطش، كل انسان يحاول يدير مراة، بصح لا ما عندهاش سمحوا له، الله غالب مين يجيب. كاين بعض الناس يقول له روح تزوج على روحك، مين يجيب؟ خوتي ربي يحفظكم. وربي يستركم والله يستر كاع امه محمد في الدنيا والاخره. وتهلوا لي في الوالدين، هذاك هو الدين. عبد القادر والعالميه. هذه هي خوتي، راكم سمعتوا الرسالة تاع عبد القادر. bon، درنا هاد live la page parce que بزاف ناس اتصلوا معايا في التليفون وزيدوا les messages في la page، parce que راكم تعرفوا كاين علاقة صداقه بيني وعبد القادر من بكري، وحنا نخدموا واحد les films وهاد الصوالح. donc تلاقينا، جات l'occasion، قلنا profitينا، درنا هاد ال live باش نفهموكم. قال لكم راكم عارفين هاد الصوالح تاع البريستيج وكاع، قال لكم ما خصنيش، كون جات في اللواطه وجات في قرقاب وهاد الصوالح باينه، راني صاحبه، ما غاديش انا نسمح فيه، ولا كيما قلت راني صاحبه، خوه وجاره وولد بلاده، ما غاديش انا نسمح فيه ولا نخليه. راه باغي كيما حاجة تاع معاونه، كل واحد يعاون مني وروحوا نتوما كاعكم تفرجوا، ماذا بينا كل واحد يعاونه وهي ماشيه. انا نعاون بالمكتوب اللي كتبه ربي، وانت تعاون بالمكتوب اللي كتبه ربي، كل واحد يعاون بالمكتوب اللي كتبه ربي ونعطوه له. هو يدبر راسه في حياته، هو يدير كل شيء، تقعد عنده هي صوالح يديرهم، ربي يوفقه. خوتي بارك الله فيكم، ان شاء الله راكم بخير، j'espère ما طولناش عليكم، تهلوا في رواحكم. وخوتي الجزائريين، شرف كبير شناكم باللي بغيتوا تعاونوا واحد جزائري، ونتمنى ان شاء الله تكون هذه فرصة باش تعاونوا بزاف جزائريين، parce que كيما يقول لك الجزائر راها رافده ثاني بزاف ناس قلاليل، وبزاف ناس اللي باغي دير العراس تاعها، وبزاف ناس اللي خصها الناس تعاونها. هذه هي، ان شاء الله ما طولناش عليكم، تهلوا في رواحكم. تحية كاع من سكان ناس سيدي بالعباس، تحية لكامل الجزائريين وكامل خوتنا اللي يتبعوا معنا في مختلف الدول العربيه، والسلام.